السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد من السلسله ديال لي فيديو اللي تنديروا على لا بيولوجي. ان شاء الله اليوم غادي نبداو لا دوزيام بارتي من لو كور ديال ليستولوجي. في لا بروميير بارتي تعرفنا على لا ديفينيسيون ديال ليستولوجي، تعرفنا على كيلكو كاركتيرستيك اللي تيميزو لي تيسي، شنو هو ان تيسي، تعرفنا على كيلكو نوم ديال لي ديفيرون تيسي اللي غادي نشوفو خلال هاد لو كور، سواء تيسي كونجونكتيف، ابيثيليال، ميسكيلير الى غير ذلك. ان شاء الله اليوم غادي نبداو لو بروميي تيب ديال هاد لي تيسي، غادي نتعرفوا على تيسي ابيثيليال. غير قبل ما نبداو ما تنساش الا كنتي جديد في القناه دير ابوني، تبارطاجي هاد الفيديو مع الماكسيموم ديال لي زامي ديالك، ودير اعجاب الى عجبك الفيديو. من طبيعه الحال نبداو على بركه الله. اول حاجه غنبداو بها هي لا ديفينيسيون ديال ان ايبيثيليوم. اش نقصدو بواحد ايبيثيليوم؟ ان ايبيثيليوم هو ان انسومبل دي سيلول اللي هما étroitement juxtaposés et jointives de façon à former des groupes compacts ou des membranes continues. يعني هاد الابيثيليوم هو مجموعه ديال الخلايا اللي كيكونوا étroitement juxtaposés، يعني وحده حدا الاخرى، يعني مستفين وحده حدا بعضياتهم، او jointives تيكونوا متلاصقين de façon à former des groupes compacts، يعني تيكونوا مداخلين فيما بيناتهم الى درجه انك ما يمكنش تميزي ما بين الممبران ديال هاد السيليل وهاد السيليل، يعني بحال تيبان لينا انهم مشاركين في هذوك لي ممبران، يعني تيبان لينا بحال الشكل ديال السيليل وحده مثلا. هذا هو ان ايبيثيليوم. يعني ان ايبيثيليوم هو مجموعه ديال الخلايا اللي كيكونوا جيكستابوزي. هذا هما لي موكلي اللي خاصك تشد، ان سيليل جيكستابوزي جوانتيف. هذا هو ان ايبيثيليوم. au niveau ديال هاد لي سيليل ايبيثيليال مكايناش با دو فاسكولاريزاسيون، ما كاينينش عندنا لي فيسو، صافي لي فيسو ما تيبانوش، مي دي فيلي نيرفو دي سيليل ميغراتريس، ولكن كاينين دي سيليل اللي هما ميغراتريس ودي فيلي نيرفو. لي زيبيثيليوم روبوز، يعني تنصيبو جالس، هذاك ليبيثيليوم بحال تنصيبو جالس على واحد التيسي كونجونكتيف، والوسيط بيناتهم هي واحد الحاجه سميتها لامبازال. يعني ما بين تيسي ابيثيليال و تيسي كونجونكتيف كاينه واحد اللام سميتها لامبازال. وغير الحاجه اللي تميز تيسي كونجونكتيف نعطيو هاد الحاجه اللي ان شاء الله غنديطايو فيها التيسي كونجونكتيف في لي فيديو الماجيين ان شاء الله، ولكن نعطي واحد الحاجه اللي تميز هاد التيسي ابيثيليال ان التيسي كونجونكتيف تيكون غيشمون فاسكولاريزي. غادي ناخذ واحد الليزر بوينتي باش يوضح لي هاد الشيما. كما تتشوفوا قلنا بان هذوك لي سيليل ايبيثيليال ولا ان ايبيثيليوم تيتكون من سيليل ايبيثيليال، وهاد لي سيليل تيكونوا جيكستابوزي، يعني وحده ها هما وحده بست وحده وتيكونوا جوانتيف، يعني تيكونوا ملاصقين الى درجه ان بحال تيبان لينا ان ما بين هادي وهادي عندهم نفس لا ممبران. هذا هما لي سيليل ايبيثيليال. وهاد لي سيليل ايبيثيليال غادي نتعرفوا على هاد لي بول هادو ان شاء الله، يعني تيكونوا بولاريزي. غنعقلوا على هاد البول هذا ضروري، هاد البول ابيكال وهاد البول بازال. هاد دو بول يعني تنقولوا ان السيليل ايبيثيليال تكون بولاريزي، يعني موجهه، عندها اقطاب موجهين. هاد البول ابيكال هذا عنده واحد الدور تري امبورطون غنشوفوه ان شاء الله في الديابوزيتيف الماجي، وهذا هو عنده واحد الدور. هذا هو التيسي كونجونكتيف، تيكون كما تشوفوا قلنا غيشمون فاسكولاريزي، تيكونوا فيه دي فيسو ها هما كثار بزاف. وهذه هي اللامبازال اللي تتبان هي الانترميديال. هاد اللامبازال هي عندها واحد الدور كبير ان شاء الله نشوفو تا هو في الديابوزيتيف الماجي. لي سيليل ايبيثيليال سون هوتمون بولاريزي، يعني عندهم واحد القطبيه، يعني عندهم دي بول. السيليل ايبيثيليال اللي تتشكل هي تيسي ايبيثيليال عندهم دي بول، كاين واحد البول ابيكال وواحد البول لاتيرو بازال. هذاك البول لاتيرو بازال تيكونوا دي جونكسيون، يعني هي النقطه ديال الالتقاء ما بين سيليل وسيليل مثلا. وعندنا البول ابيكال تتوقع فيه الديفيرونسياسيون، يعني الديفيرونسياسيون تتولي هاد لومو ديال الديفيرونسياسيون هو واحد لومو جديد. مثلا
تكون عندي واحد السيليل يلاه ديفيزيون يلاه تنقاسم هذيك السيليل غتأدي واحد الوظيفه غير باش تنتقل من ديك السيليل اللي كانت في الديفيزيون تتولي واحد السيليل ماتيغ اللي هي ناضجه ولا غتأدي واحد الوظيفه معينه. هذاك التحول تنسميه ديفيرونسياسيون. يعني في هذاك البول ديال ابيكال تبقى ديفيرونسياسيون، وفي البول لاتيرو بازال كاين دي جونكسيون، يعني كاينه انتراكسيون ما بين سيليل و سيليل. كناخد ديما هذاك الليزر بوينتي باش ديما نوضح كيما تشوفوا. هذا هو الجونكسيون ولا هاد البارتي هي البارتي ديال البول لاتيرو بازال. هذا هو البول لاتيرو بازال، يعني هنا فين كيوقعوا ديك لي جونكسيون. اللام بازال اللي درنا عليها اللي قلنا هي اللي تكون الانترميديير ولا الوسيط ما بين هذوك لي سيلي ايبيثيليال تيسي كونجونكتيف. عندها واحد ليبيسور ولا السمك ديالها تيكون فاريابل، يعني هذاك السمك ديالها مرات يكون صغير مرات يكون خفيف مرات يكون كبير الى غير ذلك. الدور ديال لا ستريكتير انا عندها واحد الدور ستريكتيرال. شنو هو ستريكتيرال؟ كيما قلنا هي تزدي لينا هذوك لي سيلي ايبيثيليال مع تيسي كونجونكتيف. هذا هو الدور اللي تلعبوه في ستريكتيرال، يعني او نيفو ديال البنيه ستريكتير. وعندنا رول دون بليزيور بروسيس فيزيولوجيك. عندنا ادوار اخرين بحال الديفيرونسياسيون. غير الديفيرونسياسيون الكلمه ديال الديفيرونسياسيون تتعني ان شاء الله هاد لومو ديال الديفيرونسياسيون غادي تعرفوا عليه مزيان في لي كور ديال الفيزيولوجي فيجيتال ولا الفيزيولوجي انيمال ان شاء الله في الاس 4. ولكن الحاجه اللي تشد دابا يعني كديفينيسيون ديرها في عقلك على الديفيرونسياسيون تكون عندنا واحد الخليه، وديك الخليه تتعرض لواحد التطور باش تأدي واحد الوظيفه معينه. مثلا واحد الخليه تطورات باش تولي تأدي لي واحد الوظيفه مثلا ديال ديفونس الدفاع في الجسم. هذاك التطور هو اللي يتسمى ديفيرونسياسيون. من الحوايج اللي تتلعب هاد اللامبازال تتلعب الدور ديال الفلتر سيليكتيف، يعني كيعزل، يعني ماشي تاخذ كلشي، يعني تتعزل شي حوايج وشي حوايج ما تتقبلهمش. السيكاتريزاسيون، يعني السيكاتريزاسيون دابخي لا مورفولوجي لا لوكاليزاسيون اي لا فونكسيون ديال مثلا لامبازال الى غير ذلك. عندنا راه دو تيب ديال ليبيثيليوم. عندنا ليبيثيليوم دو ريفيتمون، يعني ريفيتمون بحال قلتي الغطاء. يعني ليبيثيليوم دو ريفيتمون باختصار تيكون هو لابو، هو الجلد ديالنا راه تيتكون من ليبيثيليوم دو ريفيتمون. وعندنا ليبيثيليوم غلونديلير تيكون او نيفو دي غلوند، يعني الغدد اللي كاينه في الجسم راه تيكون فيهم هاد ليبيثيليوم. وباش نقول الغدد راه غالبا تيكونوا فيهم دي كافيتي. نبداو بلي زيبيثيليوم دو ريفيتمون اللي كاينين. Il forme une couche continue qui recouvre la surface externe des corps. كيما قلت لكم هي لابو. باش تسمع épithélium de revêtement راه هو لابو، هو الجلده. او تابيس لي كافيتي انتيغن دو لورغانيزم، ولا تنصيبهم في هذوك لي كافيتي ديال لورغانيزم. جوج حوايج، جوج بلايص ممكن كنصيبهم يغطي هذيك لي كافيتي، ولا كنصيبو تيلعب هو الدور ديال هذيك لا سيرفاس اكسترن، يعني الحوايج الخارجيين اللي هي لابو. برولونجمون دي موند اكستيريور على الانتيريور، بما انه هو تيكون هو او نيفو دو لابو راه ديما مثلا الجلده ديال اليد ولا ديال الوجه ولا راه هي تكون ولا ديال الجسم كامل راه هي تكون كونتاكت مع الميليو اكستيريور، يعني مع الوسط الخارجي. يعني كيلعب هو الدور ديال الوسط مع الوسط الداخلي ديال الجسم والوسط الخارجي، يعني برولونجمون دي موند اكستيريور على الانتيريور دي كور. هادو كاع ادوار ديال ليبيثيليوم دو ريفيتمون ولا لي ديفينيسيون ديال ليبيثيليوم دو ريفيتمون. في تنصيب هاد ليبيثيليوم دو ريفيتمون تنصيبوه في لي فوا ايريان، يعني في الحوايج ديال التنفس، مثلا جهه الانف الحوايج اللي كنستعمل في التنفس، الانف كذا. تيب ديجيستيف لان قلنا فيه طابيست هادوك لي كافيتي انترن، حتى تيب ديجيستيف غنصيب فيه هاد ليبيثيليوم، لان لو فا ايرينير الجهاز البولي ولا جينيتال ولا التناسلي، جينيتال راهي تناسلي، يعني كاع هادو تيكون فيهم هاد ليبيثيليوم دو ريفيتمون. ليبيثيليوم دو ريفيتمون تيكون او نيفو دو لابو ولا لي كافيتي انترن. كافيتي كلوز يعني البلايص مسدودين، مثلا دوك كافيتي كارديو فاسكولار اللي كيكونوا في النسبه ديال القلب، ولا بلورال ولا بيريكارديك، المهم كاع اون غولاسيون مع القلب.
غير في ديفيرونسياسيون ابيكال كما قلنا لكم قبيله ان في هاد لي سيلي ايبيثيليال اللي تيشكلوا لي الابيثيليوم عندهم دو بول، عندهم واحد ابيكال وواحد لاتيروبازال. قلنا في لاتيروبازال تتوقع لا جونكسيون يعني هذاك الالتحام ما بين الخلايا، وفي البارتي ابيكال راه تيكون عندنا ديفيرونسياسيون. غنشوفوا البلاطو ستري وعندنا لا بوردير اون بوس، يعني في هذاك البارتي ابيكال عندنا جوج ديال لي فورم. هذاك البول ابيكال يكون اما سو فورم ديال واحد البلاطو ستري يعني بحال تتسبي دي سترات، يعني بحال الشكل ديال الاعمده كما تشوفوا. ديما ناخذ ليزر بوانتي كما تشوفوا، هذا هو ستري يعني مستف. وكاين بحال بوردير اون بروس بحال واحد ديال المشطر مثلا، ولا اكزامبل ديال لي بول اللي كاين في لي تيب كونتورني بروكسيميكا ديال لي غان ديال مثلا ديال لي غان راه تيكون عندهم هاد النوع هذا، هاد النوع ديال البول ابيكال. وكاين عندنا البول ابيكال اللي تيكون في النيفو ديال الانتيستينال، يعني في الانتيستان، يعني في التيب ديجيستيف الجهاز الهضمي. يعني هادو غير انواع ديال الديفيرونسياسيون ابيكال، غير هادي ماشي بالضروره غادي نديرو، ولكن كمعلومه وصافي. ان في البول ابيكال عندنا كيختلف على حسب البلايص. مثلا هنايا الا خدينا كيما ديال لي غان انت نصيبو عندنا الفورم ديال البوردير اون بوس ولا بلاطو ستري بالنسبه ليبيثيليوم انتيستينال ولا اللي يكون في التيب ديجيستيف. تيكون عندنا هاد النوع اخر اللي تيكون على شكل شعيرات، تيكون هاد البارتي ديال لي سيلي ايبيثيليال ولا البول ابيكال ديال هاد لي سيلي ايبيثيليال. هنا تيكون سو فورم ديال لي سيل فيبراتيل، يعني تيكون في نيفو دي فوا ريسبيراتوار، يعني الحوايج اللي تنفس بهم تيكون، ولا في البلايص جينيتال بحال يعني الاعضاء التناسليه مثلا عند ليتيريس مثلا، ولا ليتيرين شي لافام عند المراه تيكون عند المراه. هادو غير كما قلت المؤشرات سيتو اكزامبل ديال البول ابيكال ديال لي سيلي ايبيثيليال. انسي ولا ان اورغانيزم تيتكون من لي سيلي ايبيثيليال. هاد لي سيلي ايبيثيليال قلنا فيهم دي بول، كاين بول ابيكال و بول لاتيروبازال، هادو انواع ديال لي بول ابيكال. شنا بوردير اون بروس، بلاطو ستري، ولا شنا هاد لي سيل فيبراتيل. وكل وحده فين تنصيبو. مثلا هاد السيل فيبراتيل راه ليبيثيليوم اللي تيميز لي فوا ريسبيراتوار ولا لي فوا جينيتال. عندنا ديفيرونسياسيون ابيكال، هادي غير شيما كما قلنا. هادي هي الديفيرونسياسيون اللي درنا عليها. هنا تيولي يأدي واحد الوظيفه، هنايا راه باقي ما بقاش الديفيرونسياسيون تبقى. بالنسبه مثلا لي غان وقعت لي ديفيرونسياسيون، بالنسبه لي فوا ريسبيراتوار فاش توقع لي ديفيرونسياسيون هو كيتحول. ديما هاد البارتي ابيكال تكون سو فورم دي سيل. وصلنا للبيثيليوم دو ريفيتمون. نشوفو كلاسيفيكاسيون الانواع ديالو. كاين 3 كريتير اللي تنعتمدو عليهم في الكلاسيفيكاسيون: لا فورم دي سيلي، لو نومبر دي كوش سيلولير، و لي تيب دو ديفيرونسياسيون ابيكال. هادي هي علاش من الصباح حنا كنهضرو على ديك البول ابيكال. قلنا انه تيكون سو فورم دو بوردير اون بروس ولا لي سيل فيبراتيل، ولا تنهضرو على ديك البارتي ديال البول ابيكال ديال السيل. حقاش هذاك الكاركتيرستيك ديال النوع الشكل ديالو، واش دي سيل واش هما شعيرات ولا بوردير اون بروس، ولا تعتمدوا عليها باش نميز ما بين هاد لي سيلي ليبيثيليوم دو ريفيتمون. تعتمد كذلك على لا فورم دي سيلي ولا لو نومبر دي كوش، لان الجلده راه مكونه من دي كوش، راه ماشي كوش وحده. راه كاينه كوش اكسترن وكاينه وحده انترميديير وكاينه انترن، يعني بزاف ديال لي كوش. فمثلا في هذاك لابو هادو 3 ديال الحوايج نعتمد عليهم باش نكلاسي هذاك ليبيثيليوم دو ريفيتمون. تعتمد على لا فورم
ديال لي سيلي تنعتمد على النومبر، تنعتمد على لو تيب دو ديفيرونسياسيون ابيكال، يعني اللي تتوقع في البول ابيكال. سولون لا فورم دي سيلي سوبرفيسيال، يعني داك الشكل ديال هذوك الخلايا الخارجيين الا اعتمدت عليهم غادي نميز ما بين ايبيثيليوم بافيمونطون، ليبيثيليوم كيبيك وليبيثيليوم يعني كيبيك سو فورم دي كيب، ولا بريزماتيك ولا سيلندريك يعني سو فورم دي سيلندر. هاد الاشكال هادو غادي نشوفوهم ان شاء الله في البارتي المقبله من هاد التيسي كونجونكتيف، لان باقا واحد البارتي ان شاء الله باش نساليو هاد التيسي. يعني سولون لو نومبر دي كوش دي سيليل على حساب هادوك الطبقات ديال الخلايا. الا كانت ديك الطبقه وحده ولا ما كثارينش بزاف تنقول ان عندي واحد الابيثيليوم سامبل. الا كانوا هادوك الطبقات وحده فوق وحده تنقول ان عندي واحد الابيثيليوم ستراتيفي. الا كانوا دوك الطبقات شويه يعني موين تنقول عندي واحد البسودو ستراتيفي، ابيثيليوم بسودو ستراتيفي. سولون لو تيب دو ديفيرونسياسيون ابيكال، يعني هذيك البارتي ديال البول ابيكال اللي مسؤول على الديفيرونسياسيون. وقلت بلا ان الديفيرونسياسيون هي التطور ديال هذيك الخليه، يعني عندي واحد الخليه تتطور باش تؤدي واحد الوظيفه معينه. الا دوك الخلايا تطوروا باش يؤدي واحد الوظيفه ديال الحمايه ولا البروتيكسيون تنهضر ان تنقول بان عندي واحد الابيثيليوم دو بروتيكسيون. الا تطوروا دوك الخلايا باش يؤدي واحد الوظيفه ديال التبادلات تنقول عندي واحد الابيثيليوم دي شونج. الا تطوروا دوك الخلايا باش يؤدي واحد الوظيفه ديال لابسورسيون ولا الامتصاص نقول اني عندي واحد الابيثيليوم دابسورسيون. مثلا سيكريسيون افراز سونسوريال عندي الاشعار ولا مثلا في الحاله ديال الخطر ولا في الحاله ديال العطش ولا مثلا المهم ولا حاله ديال الشم ولا الحوايج ديال السونسوريال راه كنهضر على عندي ايبيثيليوم دو سونسوريال ولا ايبيثيليوم سونسوريال. يعني هنا غادي نكون ساليت هاد دوزيام بارتي من الكور ديال ليستولوجي. اللي خلال هاد البارتي هضرنا شويه على تيسي كونجونكتيف، هضرنا على لي سيلي اللي تيكونوا هاد تيسي عفوا هضرنا على تيسي ايبيثيليال، وهضرنا على لي سيلي اللي تيكونوا هاد تيسي قلنا اموا لي سيلي ايبيثيليال. قلنا بان السيلي ايبيثيليال عندها دو بول، عندها واحد البول لاتيرو بازال اللي كيكون هو البوان دو جونكسيون ولا الالتحام بين الخلايا، وعندنا واحد البول اللي هو ابيكال تتوقع فيه الديفيرونسياسيون ولا تطور ديك الخليه باش تكتسب واحد الوظيفه معينه. هضرنا بان على التيسي ايبيثيليال هضرنا على ان ايبيثيليوم دو ريفيتمون وديتايونا فيه واحد شويه، وقلنا بان تيسي ايبيثيليال ولا ان ايبيثيليوم تنقسم لجوج حوايج، ان ايبيثيليوم دو ريفيتمون و ان ايبيثيليوم غلونديلير. ان ايبيثيليوم دو ريفيتمون هو اللي كنصيبو او نيفو دو لابو يعني الجلد ولا لي كافيتي ولا او نيفو دي كافيتي، وقلنا ان الموضوع ديالو تيختلف. قلنا بان في هذاك البول ابيكال ديالو تيختلف هذاك الفورم ديالو، يعني كاين دي بوردير اللي تيكونوا اون بروس، كاين اللي تيهاز لي سيل فيبراتيل الى غير ذلك. هنا تتسالي هاد البارتي. نتمنى نكون وصلت ماكسيموم دي زانفورماسيون في اون غولاسيون مع التيسي ايبيثيليال. ان شاء الله في البارتي الماجي غادي نكملو في هاد التيسي دو ريفيتمون يعني ولا ليبيثيليوم دو ريفيتمون. غادي نتعرفوا على ليبيثيليوم الثاني اللي هو غلونديلير، وهكذا غادي نكونوا سالينا مع التيسي ايبيثيليال باش نبداو ان شاء الله لو تيسي كونجونكتيف ان شاء الله، وهكذا حتى نساليو لي ديفيرون تيسي اللي عندنا. ما تنساش دير ابوني الا كنتي جديد في القناه وتبارطاجي الفيديو مع صحابك، وتتمنى التوفيق الجميع والله يسر ان شاء الله.